مرحبا أصدقائي. دونك في إطار الموديول ديال بروبليم ايكونوميك اي سوسيو، يعني البروبليم ايكونوميك اي سوسيو ديال اليوم غنخرجوا واحد ليكزامان ديال بروبليم ايكونوميك اي سوسيو 2020 ديال البروف الحمر. دونك غنحاولوا مع بعضياتنا نخرجوا هاد ليكزامان. دونك لا بروميير كيستيون قال لك quelle industrie n'appartient pas spécifiquement à la seconde révolution industrielle. Donc les phases de la révolution industrielle, يعني المراحل ديال الثورة الصناعية، شفنا جوج. شفنا لا بروميير اللي كانت à partir من 1750، هذه لا بروميير révolution industrielle اللي بانت à partir من 1750. دونك هذه ركزت بالضبط على القطاع ديال التكستيل، يعني النسيج والميتالورجيك، يعني القطاع ديال الصناعات الفولاذيه الثقيله وصناعات الحديديه. دونك عرفت الاختراع ديال لا بلوم ا تكستيل ولا ماشين ا فابور. لا ماشين ا فابور ولا بلوم ا تكستيل اكسيتيرا، هادشي كان في لا بروميير ريفوليسيون اندستريال. دونك التكستيل بان مع لا بروميير ريفوليسيون اندستريال، هو فين كان بالضبط باين. Après la deuxième révolution industrielle اللي بانت à partir من 1870، يعني à partir من 1870. دونك الأولى بانت في 1750، الأولى 1750 والثانية 1800، يعني الثانية 1870. دونك إذا قلنا بأن في الديبار في 1750 لا بروميير ريفوليسيون اندستريال، كان عندي لا ماشين فابور، كان عندي لاندستري ميتالورجيك هي اللي باينه. في الثانيه 1870 ولات عندي لينيرجي الكتريك، الطاقه الكهربائيه، وبان عندي لي برودوي شيميك، يعني المنتوجات الكيميائيه، ولو بترول. دونك spécifiquement la seconde révolution industrielle spécifiquement يعني à concentrer، يعني surtout ركزت على لي سيكتور ديال الشيمي وديال البترول وديال الالكتريك، ولكن التكستيل ما كانش داخل سبيسيفيكمون. يعني التكستيل يعني لا سكوند ريفوليسيون اندستريال ركزات على لانترودكسيون دو لينيرجي الكتريك ودي برودوي شيميك اي دو بترول. دونك هادو هما اللي ركزت عليهم la seconde révolution industrielle. La première révolution industrielle ركزت على السيكتور ديال التكستيل والميتالورجيك، واللي كيطبعها هو لا ماشين ا فابور اللي تخترعت في تقريبا فيغ 1760 بحال هكاك، perfectionné par James Watt. Donc la réponse question 1 il y a D. Donc D. Donc textile la révolution industrielle الثانية، يعني la seconde révolution industrielle في 1870 ما ركزاش بزاف على التكستيل. هو كاين ديك الساعة، راه كاين راه بدا من لا بروميير، ولكن ماشي سبيسيفيكمون، يعني ماشي سبيسيفيك. هذيك سبيسيفيكمون هي اللي خلاتني نقول بان التكستيل ماشي سبيسيفيكمون داخل في لا سكوند ريفوليسيون اندستريال. لكن لا ريفوليسيون اندستريال elle est marquée par l'introduction de l'énergie électrique, le pétrole, les produits chimiques. D'accord? La deuxième question, le développement durable s'y pose. Donc on a le développement durable, يعني التنمية المستدامة، ودوك les 17 objectifs de le développement durable. يعني le développement durable كيقول لك بان يعني الانسان اولا داك لا برودكسيون كتجيب لي الانتاج ديال لي ريشيس،
ولكن هاد لا برودكسيون ما كتحترمش البيئه اولا، يعني كي كتلوث البيئه. هاد لا برودكسيون ما كتحترمش العمال، يعني كتستغلهم وكتعطيهم واحد الصالير اللي هو ما كيكفيهمش في الحياه ديالهم. هاد لا برودكسيون كتلقاها مجموعه ومركزه في عند بعض الدول، وبعض الدول اللي ما عندها والو، يعني ما كاينه واحد لا مال ريبارتيسيون ديال لي ريشيس في لو موند. هاد لا برودكسيون كتخلي ان العالم يكون قاسي، وان النظام الرأسمالي يكون شرس. دونك هنا خرج ليا واحد يعني، وهاد ال هاد ال هاد ال هاد ال هاد لا كرواسونس ايكونوميك اللي كنهضروا عليها، يعني كتستغل الموارد الطبيعيه بشكل بشع، يعني كتستغل البترول بزاف، كتستغل يعني الخشب بزاف، الغاز بزاف. دونك يعني دابا حنا هنا كندخلوا هاد لو ديفلوبمون ديغابل باش ان تكون التنميه مستدامه، باش اننا حنا نعيشوا واحد التطور اقتصادي ونعيشوا مزيان، وحتى الاجيال القادمه حتى هما يلقاو الموارد الطبيعيه ويعيشوا مزيان. يعني انني كندير واحد لو ديفلوبمون ايكونوميك، ولكن بلا ما ناثر على لي جينيراسيون فيتور حتى هما. داكوغ. دونك لو ديفلوبمون ديغابل راه خاصو يحترم البيئه، خاصو يحترم يعني البشر ما يستغلوش، يعني تكون ظروف العمل مزيانه. خاصني ندير واحد لو ديفلوبمون اللي يكون متوازن ما بين الدول وما بين الجهات داخل نفس الدوله، باش ما نرسخش الفوارق الاجتماعيه. وخاصني ندير واحد الطاقات بديله، يعني نستعمل الطاقه الشمسيه، نستعمل طاقه الرياح، عوض انني نبقى نستعمل غير هذوك الطاقات ديال بحال الفحم بحال البترول اللي غادي تستنزف. اذا لو ديفلوبمون ديغابل شنو كيسيبوزي ليا؟ لو ديفلوبمون ديغابل كيقول لك لوتي كونتر لا بوفروتي. دونك لو ديفلوبمون ديغابل كيجي بور لوتي كونتر برودوير اون ريسبكتون لونفيرونمون، يعني انني كندير لا برودكسيون ولكن كنحترم البيئه، يعني كندير عمليه الانتاج مع احترام البيئه، وكونسيليer la croissance et les objectifs sociaux et environnementaux. يعني لا ريبونس هي هذه، يعني اشنا، يعني انني كنوفق ما بين لا كرواسونس، يعني كتكون عندي واحد لا كرواسونس ايكونوميك. هذيك لا كرواسونس ايكونوميك يعني نزيد البي اي بي ونزيد لا فالور اجوتي، وفي نفس الوقت كنحترم الاهداف الاجتماعيه، يعني انني نحيد الشوماج، نحيد الفقر، نحيد الفوارق الاجتماعيه اي انفيرونمونتو، يعني انني نحافظ على البيئه ما نلوثهاش، نحافظ على الموارد الطبيعيه ما نستنزفهاش. يعني كونسيلي يعني الموافقه والمصالحه، لا كونسيلياسيون، يعني انني كنوافق وكنصالح ما بين يعني لا كرواسونس، يعني النمو الاقتصادي، يعني الاهداف الاقتصاديه، التطور، النمو الاقتصادي، والاهداف الاجتماعيه والبيئيه. الاهداف الاجتماعيه اللي هي محاربه الفقر، محاربه البطاله، محاربه الفوارق الاجتماعيه، والبيئيه يعني محاربه التلوث، محاربه يعني القضاء يعني على الفوارق، يعني استنزاف الطبيعه. Donc le développement durable suppose de concilier la croissance et des objectifs sociaux et environnementaux. D'accord. Donc le principal commerce des pays européens au 19e siècle, au pays du 18e siècle, et le commerce avec l'Amérique du Nord, bien sûr. Donc là, il a خدينا l'Angleterre, يعني la révolution anglaise في le 18e siècle في القرن 18. انجلترا كانت عندها 13 كولوني، يعني كان عندها 13 مستعمره
في امريكا. يعني انجلترا كانت عندها 13 مستعمره في امريكا، وهذيك 13 مستعمره اللي كانت في امريكا ديال انجلترا كانت كتعتبر واحد الديبوشي، يعني واحد السوق فين كتبيع فين كتبيع فين كتبيع فين كتبيع لي برودوي ديالها. دونك بيان سور لونجلتير كانت مستعمره حتى الهند، ودول اخرى اوروبيه كانت مستعمره حتى فرنسا، افريقيا وهذه. ولكن يعني الكوميرس الاساسي اللي كان في ديك الوقت هو الكوميرس مع لو نور امريكان، وسيرتو الكوميرس مع يعني سيرتو الكوميرس مع لو نور امريكا، يعني لي زيتازوني. ما نساوش بان حتى لا فرنسا كانت عندها علاقه مع كندا ومجموعه من الدول وجزر ديال غوادالوب لي زون، دونك مجموعه من الدول. دونك لو نور دامريكا اللي فيه المكسيك، كندا، لي زيتازوني، غوادالوب، كانوا شي جزر اللي مستعمراهم فرنسا في امريكا الشماليه كدير معاهم التجاره. دونك الكوميرس الاساسي في القرن 18 كان مع دول امريكا الشماليه. Donc la première analyse de la révolution industrielle est faite par Paul Monto, David Land, Paul Bayroche, Arnold Toynbee. Donc là, la première analyse de la révolution industrielle كان كيديرها هاد Arnold Toynbee. Donc Arnold Toynbee هو اللي كيدير لنا première analyse de la révolution industrielle. Donc من بعد Adolphe Blanqui. Donc le terme révolution industrielle il a été cité، يعني اول واحد هدوى على هذا المصطلح ديال الريفوليسيون اندستريال هو أدولف بلانكي. يعني هاد اللي دار واحد التريتي ايكونوميك سميتو ليكونومي بوليتيك اون اوروب. يعني هاد أدولف بلانكي جبد هاد لو تيرم ريفوليسيون اندستريال يعني باغ انالوجي على ريفوليسيون فرونسيز، يعني في اشاره منه الى لا ريفوليسيون فرونسيز. ولكن لو تيرم اللي شرحه يعني ودار واحد لاناليز كبيره يعني هو ارنولد توينبي. دونك ارنولد توينبي هو اللي كان كيدير واحد المجموعه من المحاضرات ومن المؤتمرات على لا ريفوليسيون اندستريال وسيرتو لا ريفوليسيون اندستريال في انجلترا. دونك هاد السيد هذا هو اللي دار واحد لا بروميير اناليز ديال هاد لا ريفوليسيون اندستريال، وكان كيدير دي كونفيرونس العنوان ديالهم يعني لا ريفوليسيون اندستريال anglaise. Donc la réponse, la première révolution industrielle est faite par la première analyse de la révolution industrielle est faite par Arnold Toynbee. D'abord غنهضروا على le chemin de fer. Le chemin de fer après donc le chemin de fer غيولي ليدر في لو سيكتور ديال التكنولوجي والانوفاسيون. يعني لو شومان دو فير يعني السكك الحديديه غادي يبانوا مجموعه من الاختراعات. دونك لينوفاسيون تكنولوجيك لا ماشين ا فابور غادا تريفوليسيوني يعني الصناعه ديال التكستيل. و ابري غادي يولي عندنا لا لوكوموتيف هي الآلة البخارية اللي كتخدم. دونك هذيك لا لوكوموتيف هي اللي كتجر ليا يعني
التران القطار. دونك لا بروميير دونك ريفوليسيون اندستريال جات في 1750 ولا دوزيام جات في 1870 يعني في القرن 19. دونك الشومان دو فيغ بان بيناتهم، دونك السكه الحديديه بانت. دونك كيفاش غادا تبان هذيك السكه الحديديه؟ دونك كان عندي القطاع ديال التكستيل، كان عندي القطاع ديال الحديد، وكانت عندي لا ماشين افابور، كان عندي ليوتيليزاسيون ديال لو شاربون ديال الفحم الحجري. هاد لي سيكتور كاملين الا جمعناهم ودرنا واحد لا كومبينيزون بيناتهم غنلقاوهم كيجسدوا ليا واحد الاختراع اللي سميتو شومان دو فير. دونك شومان دو فير يعني اولا السكه الحديديه بانت entre les deux révolutions industrielles. بانت entre les deux. دونك هو اللي غادي يولي ليدر من بعد. دونك هنا لا كرواسونس سولوفيان. دونك لا كرواسونس سولوفيان دونك كنا دوينا على سولو. سولو كيدوي على ليكيليبر ايكونوميك اللي هو جينيرال، يعني ضد الموديل ديال هارولد والموديل ديال دومار اللي عندهم واحد الفيزيون اللي هي بيسيميست على لا كرواسونس ايكونوميك، وكيقول لك بان في لو لون تيرم ما كتكونش عندنا واحد لا كرواسونس ايكونوميك اللي هي ايكيليبري. يعني سوا كيكونوا عندنا دي بيريود ديال اكسبانسيون ولا دي بيريود دو ريسيسيون، ميم سي هذاك لو تراند كيكون غادي فيغ لو بوزيتيف يعني لا كرواسونس غادا، ولكن ما كتكونش ايكيليبري. سولو دار واحد لاناليز كما شرحنا في واحد الفيديو في لاشين اون ديتاي بان لي بيي كيقدروا ياسيوري واحد طو دو كرواسونس اللي هو ايكيليبري. دونك هذاك لو طو دو كرواسونس ايكيليبري ناتج من لو طو دو كرواسونس ديال الترافاي، يعني لاكيميلاسيون يعني ديال الترافاي، وبان لو طو دو كرواسونس ديال الترافاي يعني ديال لي ترافايور راه هو لو طو دو كرواسونس ديموغرافيك. يعني كل ما كانت لا كرواسونس ديموغرافيك لا بريسيون ديموغرافيك في زياده، كل ما لي ترافايور ولو نومبر ديال العمال غيتزاد. دونك وهذاك هو لو طو دو كرواسونس ناتوريل. وهذا لو طو دو كرواسونس ناتوريل في واحد المرحله من المراحل غيولي كيساوي هو لو طو دو كرواسونس ديال الكابيتال. دونك في الاول كيكون عندنا لو نومبر دو كابيتال بار تيت، كيكون عندنا لو نومبر دو كابيتال بار تيت يعني كابيتال بار تيت، يعني هذا لو رابور K sur L، يعني لو نومبر دو كابيتال بار تيت كيكون فيبل. يعني ملي كيكون فيبل يعني كيكون عندي لو كابيتال بار تيت إلي فيبل. دونك فاش كيكون عندي لو كابيتال بار تيت فيبل كيكون عندي لو نومبر دو كابيتال قليل بارابور لو نومبر دو ترافايور اللي هما كيعرفوا واحد لابوندونس. دونك فاش كيكون عندي الكابيتال قليل بارابور للترافاي، دونك قلنا بان في الاول هذاك الكابيتال بار تيت كيكون فيبل، يعني كيكون لو نومبر دي ماشين ولا الكابيتال قليل بارابور للترافاي. دونك باش انني نستغل هذاك لو كابيتال احسن، دونك مادام عندي الخدامه بزاف كنبقى كندير لاكيميلاسيون دو كابيتال. لاكيميلاسيون دو كابيتال كنبقى كنزيد لو كابيتال، كندير لاكيميلاسيون دو كابيتال، كنزيد لاكيميلاسيون دو كابيتال حتى كيولي عندي لو كابيتال بزاف. دونك ملي كيولي عندي لو كابيتال بزاف لا رونطابيليتي ديال هذاك لو كابيتال ما كيبقاش رونطابل، يعني كيولي هذاك لو كابيتال سون افي، كيولي لو كابيتال سون افي. يعني انا عندي بزاف ديال لي ماشين ولكن ما كاينش واحد التاثير على لا برودكسيون باسكو ما كاينينش الناس اللي غيخدموا في هذاك لو كابيتال باش تكون لا برودكسيون. دونك هنا ثاني كنحتاج نجيب دي ترافايور، نزيد لو ترافاي
باش ان هذاك لو ترافاي خاصو هو يولي يعوض ليا هذاك، يخدم ليا هذوك لي ماشين. دونك هنا راه هادشي شفناه في لا ميكرو. دونك لا برودكتيفيتي مارجينال ديال الكابيتال في الاول كتكون كبيره، و افور يا ميزور ملي كنبقى ندير لاكيميلاسيون ديال الكابيتال، لا برودكتيفيتي مارجينال ديال الكابيتال كتبدا كتصغر. دونك هنا كيولي عندي الكابيتال كثر من لو ترافاي. دونك هنا تاني كنبدا كنزيد في لو ترافاي، والزياده في لو ترافاي عندها علاقه بلا بريسيون ديموغرافيك، يعني عندها علاقه بالزياده ديال الناس، يعني ديال النمو الديموغرافي، الناس اللي غاديين يجيو غيتزادوا في واحد البلاد باش غاديين هما اللي غيخدموا. دونك هادوك الناس عندهم هذاك لو طو دو كرواسونس ديموغرافيك ناتوريل عنده علاقه بلو طو دو كرواسونس ديال لو ترافاي. دونك وكل ما زاد لو ترافاي، لو ترافاي، كل ما كيزيد كل ما زاد لو ترافاي، كل ما كيزيد الكابيتال، كل ما كتزاد لا كرواسونس ايكونوميك، حيت لا كرواسونس ايكونوميك هي لا برودكتيفيتي. دونك هذاك دلتا كا على كا غنوصل لواحد المرحله ديال دلتا كا على كا، يعني النسبه بشحال كيتزاد الكابيتال كتساوي النسبه بشحال كيتزاد لو ترافاي، دلتا ال على ال كتساوي النسبه بشحال كيتزاد لو بي اي بي، دلتا ايغريك على ايغريك، دلتا ايغريك على ايغريك على ايغريك، دلتا ايغريك على ايغريك هو لا كرواسونس ايكونوميك. وهذا كيتساوي واحد لو طو ان ناتوريل اللي هو لو طو دو بريسيون ديموغرافيك، لان حنا قلنا لو طو دو كرواسونس ديال الترافاي النسبه بشحال كيتزاد لو ترافاي هي النسبه بشحال كيتزاد الناس، لا ديموغرافي، وهي النسبه بشحال غيتزاد الكابيتال، باش ان تبقى واحد ليكيليبر ما بين لو كابيتال وما بين لو ترافاي. حيت الا كان الكابيتال اكثر من الترافاي، هذاك لو كابيتال ما غيكون عنده حتى شي افي على لا برودكسيون، يعني خاص يكون يعني خاص تكون واحد لا بروبورسيوناليتي ما بين لو كابيتال وما بين لو ترافاي باش نضمن لا برودكسيون ولا كرواسونس ايكونوميك. وبيان سور كنوصل لواحد المرحله اللي ما نقدرش نديباسي واحد لو طو اللي هو ناتوريل، اللي ما نقدرش، اللي عنده علاقه بلا بريسيون ديموغرافيك. دونك هنا كنوصلوا لواحد ليكونومي ستاسيونير. دونك هنا كنوصلوا لواحد ليكونومي ستاسيونير، وهنا غيدوي لينا سولو على هذيك لا تيوري دو راتراباج. لا تيوري دو راتراباج يعني ان دوك لي بيي ريش ملي كيوصلوا لواحد ليكونومي ستاسيونير كتبدا هذاك لو طو دو كرواسونس ديالهم كيكون غالونتي، وكيوصلوا لواحد لو طو دو كرواسونس اللي هو ناتوريل. كيجيو هذوك لي بيي اون ديفلوبمون اللي باقي عندهم لو كابيتال قل من ترافاي، يعني الطو دو كرواسونس ديال الكابيتال، يعني الطو دو كرواسونس ديال الكابيتال كيكون صغر من يعني لو طو دو كرواسونس ديال الترافاي. دونك شنو كيبقاو يديروا؟ كيبقاو حتى هما كيديروا لاكيميلاسيون ديال الكابيتال، لاكيميلاسيون ديال الكابيتال، لاكيميلاسيون ديال الكابيتال، لاكيميلاسيون ديال الكابيتال، حتى كيولي هاد لو طو دو كرواسونس ديال الكابيتال. ومن حد هما كيديروا لاكيميلاسيون ديال الكابيتال ولا برودكتيفيتي ديال هذاك الكابيتال كتبدا كتنقص في الاول. من كيكون هذيك لا برودكتيفيتي ديال الكابيتال طالعه بزاف، من حدا وهي كتنقص حتى كتولي كيولي عندنا لي ترافايور بزاف. دونك لي ترافايور بزاف عاوتاني كيبدا حتى هما خاصهم كينقصوا، لان هذاك لو طو دو كرواسونس ديال الترافاي ثاني غيكون عنده علاقه بلو طو دو لا بريسيون ديموغرافيك. حتى هما كيوصلوا لهذاك ليكونومي ستاسيونير ديال كيولي لو طو دو كرواسونس دو ترافاي كيساوي لو طو دو كرواسونس ديال الكابيتال كيساوي لو طو دو كرواسونس ايكونوميك كيساوي لا بريسيون ديموغرافيك. و ابري لاحظ سولو بان ميم سي هادوك لي بيي اون ديفلوبمون كي تhéoriquement كيكون واحد لو راتراباج دونك بهاد ليكسبليكاسيون اللي شرحنا
كي لاحظ بان هذوك لي بيي ريش راهم توجور عندهم واحد لو طو دو عندهم واحد لو طو دو كرواسونس اللي هو بوزيتيف و كونتينيو. دونك هنا كيشوف كانه كاين واحد الريزيدو، كاينه شي حاجه هاربه ليه، ما شي سر. واش هاد لا كرواسونس ايكونوميك il tombe du ciel ما نقدروش نشرحوها. شنو هو هاد ليفي اللي كيخلي هاد لي بيي ريش عمرنا ما كنشدوهم؟ احنا درنا اكسبليكاسيون هادي ولكن ما كنشدوهمش. حنا كنديروا ليكيميلاسيون ديال الكابيتال، حتى حنا كنديروا لا بريسيون ديموغرافيك. دونك بهاد لا لوجيك بان خاصنا نوصلوا لواحد المرحله نوليو قدهم. ملي جاي يشوف يلقى بان كاينين دوطخ شوز اللي كتخلي ان هادوك لو كابيتال اللي كيولي ابوندون في هادوك لي بيي ريش كيزيد، كتبقى لا برودكتيفيتي ديالو، لان لقى واحد الحاجه كتزاد كتعاون لو فاكتور طرافاي. كاين واحد ليفي كيعاون لو فاكتور طرافاي بور اكسبلواتي ميو و بور اوغمونتي لا برودكتيفيتي اللي هو لي زينوفاسيون ولا سماها solo le progrès technique. Donc le progrès technique. Donc le progrès technique ou les innovations هما السر le secret باش ان هذوك لي بيي ريش malgré la productivité marginale décroissante du capital, donc on voit l'économie stationnaire parce que avec le progrès technique qui dit qu'il y a un déplacement la courbe de l'offre وبالتالي déplacement la courbe de la demande qui dit qu'il y a la croissance économique جديدة. donc la croissance slovienne عندها علاقة باش la pression démographique وعندها علاقة بالزينوفاسيون وعندها علاقة بالاكيميلاسيون ديال الكابيتال. دونك لا كرواسونس سلوفيان عندها علاقة بلا بريسيون ديموغرافيك، عندها علاقة بالزينوفاسيون وعندها علاقة بالاكيميلاسيون ديال الكابيتال. دونك question numéro 7. La révolution industrielle met en place le putting out system, le factory system, le domestic system, le système des industries rurales. Donc, أولا le putting out system. شنو هو هذا le putting out system؟ هذا le putting out system هو واحد نظام صناعي قديم كان في العروبيات في لي كومبان، يعني ما كانش كيعتمد على واحد الصناعة اللي هي قوية، ما كانش كيعتمد على طاقة اللي هي متطورة، كان كيعتمد غير على طاقة الريح وطاقة الهواء وطاقة الماء، يعني ما كاينش مصادر ديال الطاقة جديدة. وحتى الصناعة كانت صناعة بدائية وبسيطة، يعني بعض الأدوات الفلاحية وبعض الأدوات، يعني كانوا هذوك الناس يعني الحرفيين الصناع التقليديين في العروبيات كيصاوبوا بعض الأمور. وكيجي هذاك السيد هذاك البائع هذاك لو كوميرسون اندستريال كيجي من المدينه وكيجيب لهم الماده الاوليه وكيشري من عندهم هذاك لي فابريكاسيون ديالهم، يعني كيستغلهم بهذه العباره وكيمشي كيبيعها في المدينه. دونك هذاك لارتيزان لو بيتي فابريكون كان اكسبلواتي. دونك هذا هو لو بيتي اوت سيستيم ولا لا بروتو اندسترياليزاسيون، يعني لو سيستيم اندستري رورال انسيان. وهذا لو بوتينغ اوت سيستيم جا واحد سيستيم انترميديير، يعني جا قبل من لا ريفوليسيون اندستريال. ملي غادا تجي لا ريفوليسيون اندستريال ما غيبقاش عندنا هاد النظام ديال الصناعات كدار في العروبيات، صناعات بسيطه قديمه، شي حاجه تقليديه وما متوسعاش بزاف. غيبداو دوك الناس كيتوسعوا كيصدروا الانتاج ديالهم، وغادي يجي النظام ديال لو فاكتوري سيستيم، وغادي يبانوا الوزينات وغيبانوا لي ماشين وغيبانوا الالات اكسيتيرا. دونك هنا غادي يبان لينا سكون ابل
دونك قلنا بان هاد لا ريفوليسيون اندستريال يعني قدات ليا صافي ما بقيناش كنخدموا بهاد لو بوتينغ اوت سيستيم ولا هاد لو سيستيم دو بروتو اندسترياليزاسيون اللي كان كيعتمد غير على يعني غير على واحد لينيرجي اللي هي ديال البدائيه. يعني شفنا واحد السيستيم دونك دونك واحد السيستيم ديال لوزين يعني لو فاكتوري سيستيم. يعني واحد التحول من البروتو اندسترياليزاسيون يعني هذاك البروتو اندسترياليزاسيون اللي هو واحد السيستيم انترميديير اللي كان قبل من الاندسترياليزاسيون يعني دي زاندستري رورال يعني اللي كيستغلوا لو بوا لو فون يعني والعروبيه الناس كيخدموا تمايا. دونك ما كانش عندهم شي حاجه كثيره يعني الصناعات قليله على قدهم داكشي تقليدي لارتيزانا. ابري بان عندي لو فاكتوري سيستيم. لو فاكتوري سيستيم يعني لوزين الصناعه الالات الطاقه البخاريه. دونك لا ريفوليسيون اندستريال اشنو جابت ليا مي اون بلاس لو فاكتوري سيستيم. دونك لا ريفوليسيون اندستريال met en place le factory system. Donc la révolution industrielle met en place le factory system. Donc, هنا قال لك à quelle notion correspond cette définition. Donc شنو هي المفهوم او المفهوم اللي كيشرح لي هذا التعريف هذا. Ensemble d'hommes, de marchandises, de capitaux, d'informations en déplacement d'un lieu à l'autre. Ensemble d'hommes, de marchandises, de capitaux, d'informations en déplacement d'un lieu à l'autre. Donc, wesh mondialisation, wesh flux, wesh réseau, là aucune de ces réponses. D'abord, qu'est-ce que la mondialisation? La mondialisation est le système économique mondial. Le nouveau ordre mondial. حيث أنك يكون عندي des flux matériels ou des flux immatériels. يعني des flux matériels اللي هما le flux matériel اللي هما les marchandises ou les hommes, les flux immatériels يعني l'information les capitaux qui déplacent ولكن au niveau du monde, au niveau de la globe terrestre يعني au niveau mondial. Donc l'ensemble des hommes, des marchandises, de capitaux اللي كينتقلوا من بلاصه لبلاصه هادو كيتسماو دي فلو. هادو كيتسماو دي فلو. هاد لي فلو هاد لي فلو ملي كيكونوا كينتقلوا او نيفو مونديال هادي كتسمى لا موندياليزاسيون. دونك لا موندياليزاسيون كيكون عندنا لو ليبر ايشانج دي فلو، كيكون عندنا لا ليبر سيركيلاسيون دي مارشانديز، لا ليبر سيركيلاسيون دي زوم، لا ليبر سيركيلاسيون دي انفورماسيون. كيكون عندنا واحد الكولتور جينيرال اللي هي كومون اللي هي كولتور فورت، وكيكون عندنا واحد النظام عالمي كيدورو فيه كلنا. دونك هاد لا نوسيون هما دي فلو. دونك هنا قال لك la mesure de la pauvreté monétaire. Donc la pauvreté. Donc la pauvreté يا اما كاين عندنا لا pauvreté اللي هي مونيتير يعني اللي عندها علاقه بلا موني، عندها علاقه بالفلوس، يعني هذه كتسمى ان pauvreté مونيتير يعني ميزوري يعني كالكولي. يعني كنشوفوا واحد العتبه ديال الفقر ديال يعني واحد النسبه ديال لي ديبونس اللي خاصها تكون باش اننا نساتيسفيو لي بوزوان ديالنا. دونك هذه لا بوفرتي مونيتير. وكاينه هذيك لا بوفرتي اللي ماشي مونيتير يعني لا بوفرتي اللي عندها بزاف ديال الابعاد. يعني لا بوفرتي اللي هي ملتي ديمونسيونيل. دونك هاد لابروش مونيتير ديال لا بوفرتي يعني اللي داروا هادوك لي والفريست ولي ايتيليتاريست. دونك هادي فيها بزاف امور. كاينه واحد لابروش اللي هي نون مونيتير، واحد لابروش اللي هي نون مونيتير يعني فيها يعني دي بوزوان يعني لابروش بار لي بوزوان كاباسيتي دو سين. دونك كاين بزاف ديال
les approches. Donc, la pauvreté monétaire, c'est une approche unidimensionnelle. Donc, la mesure de la pauvreté monétaire se base sur une approche unidimensionnelle. يعني une approche unidimensionnelle هي واحد لابروش اللي كاين اتجاه واحد. يعني شنو كنشوف غير لا موني، لا موني. يعني ما كنشوفش شي حاجه اخرى، كنشوف غير شحال المدخول ديالك النقدي المادي. يعني عندها unidimensionnelle، يعني بعد واحد. هذه كتسمى لا بوفروتي مونيتير. لا بوفروتي نون مونيتير يعني كتكون ملتي ديمونسيونيل، عندها مجموعة من الأبعاد. Donc هنا parmi les éléments ci-dessous, identifie celui qui n'est pas considéré comme un facteur de croissance économique. يعني من بين العناصر التالية حدد ليا اللي ما كيتعتبرش واحد العامل من العوامل ديال النمو الاقتصادي. هنا l'accroissement de la productivité de travail، يعني الزيادة ديال productivité de travail، يعني أن هادوك les travailleurs، الناس لي سالاريي كيوليو برودكتيف، يعني كيزيد، يعني كيوليو كينتجو كثر، الانتاجيه والمردوديه ديالهم كتزاد. دونك هذا عامل اساسي، هذا عامل من العوامل ديال لا كرواسونس ايكونوميك. l'augmentation de la quantité de travail et de capital، يعني l'accumulation ديال الكابيتال و l'accumulation ديال الترافاي، هذا ايضا عامل من العوامل ديال لا كرواسونس ايكونوميك. Donc, de la croissance économique اللي هي intensive، و la croissance économique كاينه intensive و كاينه extensive. يعني شفنا بان وحده عندها علاقه بالكونتيتي ديال الفاكتور travail capital، وحده عندها علاقه بالافيكاسيتي. عندنا l'amélioration de la technologie. Donc l'amélioration de la technologie راها ايضا l'amélioration de la technologie راها ايضا واحد le progrès technique اللي كيزيد لا productivité كما شفنا. Donc le progrès technique، les innovations، l'amélioration de la technologie، هادشي راه كيزيد كيكونوا عندنا دي ماشين بلو بيرفورمانت، وغيزيد ليا لا برودكسيون، غيزيد ليا لي ريشيس. دونك هذا عامل من العوامل ديال لا كرواسونس ايكونوميك. دونك اللي ما كنعتبروش عامل من العوامل ديال لا كرواسونس ايكونوميك هو l'augmentation de l'offre de monnaie. Donc la monnaie ما عندهاش علاقه، ما عندهاش تاثير على الزياده ديال لا برودكسيون ديال لي بيان اي لي سيرفيس. دونك لا موني ممكن تزيد، ملي كنزيد لوفر دو موني كنزيد لوفر، كنزيد في لي بري. ممكن انني لوفر دو موني كنزيد في لي بري، كنساهم في لا سيركولاسيون، يعني كنزيد في لو بي اي بي نومينال، ولكن ما كنزيدش في لو بي اي بي ريال. دونك l'augmentation de monnaie ماشي عامل من العوامل ديال الفاكتور ايكونوميك. هنا قال لك le chômage résultant d'un changement de structure de l'offre ou de la demande est appelé chômage structurel dû à un déficit de demande technologique régional. Donc le chômage اللي عنده علاقة بواحد لو changement de structure de l'offre ولا de la demande، اشنا هو واش structurel ولا dû à un déficit de demande ولا technologique ولا régional. شنو هو لو شوماج اللي كيناتج على واحد التغيير في الهيكله ديال لوفر اي دو لا دوموند. مثلا لوفر دو travail
باغ لي ماروكان مثلا ملي كتلقى الناس كيجيبوا ليا دي ديبلوم ديال النانو تكنولوجي، ديال النووي، ديال شي حاجه اللي ما مطلوباش في لو مارشي دومبلوا. دونك هاد الناس هادو كيجيبوا ليا واحد لوفر اللي هذيك لوفر هذيك لا فورماسيون ما عندهاش علاقه بلو مارشي دومبلوا، ما عندهاش علاقه بلا دوموند ديال لي زونتربريز. اولا مثلا لونتربريز كدوموندي واحد لو بروفيل اللي ما كاينينش دي فورماسيون ودي فيليير في هذيك البلاد اللي كتسمح اللي كتقري هذاك الشيء. دونك هنا كيكون واحد الشونجمون في لا ستركتور دو لوفر لا دوموند. دونك هذا كيتسمى ان شوماج ستركتوريل، كيتسمى ان شوماج ستركتوريل. دابا غنشوفوا les pays en développement comparativement aux autres pays. يعني les pays اللي كيكونوا en développement، يعني الدول النامية إلا قارناها بدول أخرى أشنو عندهم؟ une plus grande égalité dans la distribution du revenu. لا ما يمكنش انا دول ناميه يعني في طور النمو، الدول يعني اللي بعض الدول الافريقيه وبعض الدول العربيه اللي هي جايه في طور النمو وتكون عندها واحد التساوي في توزيع الثروات احسن من الدول المتقدمه. ما يمكنش ان تو دو مورتاليتي انفونتيل بلو فيبل. ما يمكنش دوله افريقيه ناميه او عربيه ناميه او شي دولة في جنوب أمريكا اللي يلاه جاية وغادي يكون عندها نسبة الوفيات ديال الأطفال قل من الدول المتقدمة اللي عندها الطب وعندها النظافة وعندها مجموعة من الأمور. ما يمكنش ديك الطو دالفابيتيزم اي بلو فيبل ما كيناش هادي. يعني دولة اللي هي في طور النمو يعني أو متخلفة غادي يكون عندها نسبة الأمية قل من دولة متطورة. ما كيناش un pourcentage plus faible de leur main-d'œuvre dans les zones urbaines. يعني قالك واحد النسبة ضعيفة ديال اليد العاملة في المناطق الحضرية. طبعا دونك دولة متخلفة في طور النمو هي دولة غير متمدنة، هي دولة غير مصنعة كثيرا وكتعتمد غير على الصناعات والزراعات المعيشية والفلاحة. واحد النسبة ضعيفة في المدن اللي كيخدموا في الصناعة او نسبة كبيرة كتخدم في الفلاحة. دونك مقارنة بالدول المتقدمة طبعا. دونك لا ريبونس هي دي. لا ريبونس هي دي. دونك لي بيي اون ديفلوبمون كومباراتيفمون aux autres pays، حيت كاينين لي بيي اون ديفلوبمون و لي بيي ديفلوبي. لي بيي اون ديفلوبمون هي دول العالم الثالث التي في طور النمو، ولي بي ديفلوبي هما هذيك الدول الغنيه او الدول المتطوره. Donc, parmi les éléments ci-dessous, identifie celui qui est considéré comme un facteur de fragilité du phénomène de mondialisation. Parmi les éléments ci-dessous, identifie celui qui est considéré comme un facteur de fragilité du phénomène de mondialisation. يعني من بين العناصر اللي كاينه حدد ليا اللي هذاك العنصر اللي كيتعتبر واحد العامل ضعف، يعني عامل نقص في هذه الظاهره ديال العولمه. دونك غنحددوا واحد العامل من عوامل الضعف ومن عوامل يعني النقص، يعني واحد السلبيه من سلبيات هاد العولمه. واش لي زيشونج كولتوريل اونتر ديفيرون بيي، واش انا التبادل الثقافي والتبادلات الثقافيه ما بين الدول هذا سلبي ماشي سلبي. دونك بالعكس العولمه يعني في اطار العولمه والانفتاح على الاخر وسهوله التواصل وليت كنتعرف على ثقافات الدول الاخرى والدول الاخرى كتعرف على الثقافه ديالي بسهوله.
هذه حاجة مزيانة جابتها لنا العولمة. لا ديفيزيون دي تكنيك دو برودكسيون، إذا هذه أيضا حاجة مزيانة. يعني أنا كدولة يعني متخصصة في واحد المجال معين، عندي تقنيات كندير بها عملية الإنتاج، يمكن لي أنني ننقل الخبرة ديالي لدول أخرى في إطار العولمة وتبادل الخبرات ما بين الدول. دونك هذه حاجة مزيانة. لو ديفلوبمون دي مويان دو ترونسبور، العولمة جابت لي التطور ديال وسائل النقل، يعني القطارات، يعني الباخرات وديك البارجات الكبرى وناقلات البترول، ناقلات الطائرات، طائرات، يعني وسائل النقل طورات بزاف بفضل هذه العولمة. هذه حاجة مزيانة. l'instabilité financière à moyen terme. دونك هذه العولمة من بين الأمور اللي ضعيفة أنها خلقت لي واحد عدم التوازن وعدم الاستقرار المالي، يعني عدم الاستقرار المالي، يعني أزمات اقتصادية في العالم المالي في البورصات، توازنات ماكرو اقتصادية اللي يعني ضعيفة. دونك خلقت لي يعني بانت لي لا كريز ايكونوميك، بانوا دي بروبليم. دونك l'instabilité financière à moyen terme. Le stock de connaissances, de compétences et de talents que les individus possèdent s'appelle. Donc هذاك المخزون ديال المعارف وديال المهارات وديال الكفاءات وديال المواهب اللي كيكون كيملكهم واحد الشخص، اللي كيملكهم اشخاص، اش كيتسماو لو كابيتال هيومان، يعني كتسمى راس المال البشري. كنسمعوا راس المال البشري في البرامج في الاخبار، راه هو هذا. شنو هو راس المال البشري اللي كيكون عند واحد الدوله، ولا راس المال البشري اللي كيكون في واحد المنظمه؟ هو مجموع الناس اللي عندهم معارف ومهارات وكفاءات ومواهب. هذا هو الرأس المال البشري. Le terme développement durable est apparu dans la première fois، يعني المصطلح ديال التنمية المستدامة انتبه أول مرة في الساحة العالمية. بان في لا كونفيرونس دو ريو en 1992، يعني المحاضرة أو المؤتمر ديال ريو اللي دار في سنة 1992. Parmi les recommandations suivantes, identifie celles qui ne figurent pas dans le rapport de la commission Stiglitz-Sen-Futsi. Donc, Stiglitz-Sen-Futsi, donc Sen هو اللي كيدوي على la capacité، الكاباسيتي، ودوي على الكاباسيتي يعني ديال باش اننا هذوك لي كاباسيتي اللي هما فوندامونطال باش انني نوصل لواحد سيغتان نيفو دو في، بحال ليديكاسيون بحال اكسيتيرا. ستيغليتز واحد ليكونوميست امريكان اللي هو بري نوبل، عنده بري نوبل. دونك داروا واحد الكوميسيون، واحد اللجنه اللي فيها مجموعه ديال لي بريكونيزاسيون، فيها مجموعه ديال لي ريكومونداسيون، التوصيات. هاد لا كوميسيون دو ستيغليتز كتقول لك بان هذاك لو بي اي بي عنده دي ليميت. هذوك لي زانديكاتور اللي كاينين حاليا عندهم دي ليميت، ما كيخليناش نعرفوا هاد لو بيان نيتر. وهاد لو بيان نيتر ليكونومي دو بيان نيتر عنده بزاف ديال لي ديمونسيون. كاين لو بيان نيتر ماتيريال، لو بيان نيتر، كاين مجموعه ديال الانواع ديال لو بيان نيتر. وكاينين خصنا نديرو ماشي غير انديكاتور واحد ولا جوج ولا ثلاثه، خصنا نديرو واحد طابلو دو بور اللي فيه بزاف ديال لي زانديكاتور باش نحدو هاد لو بيان نيتر. وكاين عندنا لو باتريموان اللي هو نو ماتيريال حتى هو. يعني كاين مجموعه من الامور اللي غادا تقلب هاد لو كلاسمون اللي كاين ما بين الدول، بحيث كاينه امور اخرى اللي ما كننتبهوش ليها. دونك لو رابور ديال ستيغليتز كاين سور انترنيت، لا بريكونيزاسيون دو رابور ستيغليتز-سين-فوتسي كاين، يمكن لكم تقلبوا عليه سور انترنيت. يعني فيه 3 dimensions pour la mesure du bien-être, les limites du PIB, etc. Qualité de vie, développement durable et environnement,
les indicateurs de l'environnement, etc. Donc, يمكن لكم تطالعوا على هاد la commission de Stiglitz. دونك حنا بغينا نعرفوا هاد التوصيات ديال اللجنه ديال ستيغليتس شنو هما اللي ما كاينينش في هاد التقرير هذا. دونك اللي ما كاينش باينه ne pas accorder d'importance à la répartition des revenus. هادي ما كايناش في الرابور، لان الرابور كيركز ليا على لامبورطونس ديال ريبارتيسيون ديال الريفوني. يقول لك بان لي ريفوني خاصو يعني لو ريفوني خاصو يكون ريبارتي دون فاسون ايكيتابل ما بين الدول وما بين لي ريجيون اكسيتيرا. بالعكس établir une batterie d'indicateurs liés à l'environnement هذه كاينه، يعني مجموعه من المؤشرات اللي عندها علاقه بالبيئه وباحترام البيئه، ناخذ لو باتريمون اكسيتيرا. دونك لا ريبونس هي دي. Donc, parmi les écoles identifiées, celle qui n'est pas favorable au libéralisme économique. Le libéralisme économique, يعني أن هذوك les marchandises خاصهم يمشيو librement، يعني sans droit de douane، بلا ما أن الدولة وحتى ليكونومي لو مارشي ما خاصش الدولة ما خاصهاش تدخل في ليكونومي. يعني ليطا يعني سوفران ولا ليطا جوندارم ما خاصهاش تدخل في ليكونومي، ما خاصهاش تاثر على لو مارشي. دونك شكون هما اللي ضد هاد لو ليبراليزم ايكونوميك؟ غنبداو بلي فيزيوغرات. لي فيزيوغرات هما اول وحدين بداو كيهضروا على لو ليبراليزم. هاد لي فيزيوغرات كيقول لك بان لو مارشي ولا بان ليكونومي بحال لو كور، يعني كيتصرف ناتورالمون. دونك خاص ليكونومي تصرف سولون لا ناتور بشكل طبيعي، ما تدخلش فيها بحال الطبيعه، تبقى حره ما تدخلش فيها الدوله. اول واحد دوا على هاد لا نوسيون هو فرانسوا كيني. فرانسوا كيني اللي هو كان دار واحد الكتاب سميتو لو طابلو ايكونوميك، هو اول اوفراج في لا ماكرو ايكونوميك اللي كيشرح لنا هاد لي زيكيليبر ماكرو ايكونوميك في واحد ليكونومي اللي هي qui fonctionne naturellement sans intervention de l'État. هاد la vision naturaliste François Kini جابها من الكارير ديالو comme médecin. Donc les physiocrates هما مع le libéralisme économique. Les classiques خلاص يعني آدم سميث اللي جاب لنا هذاك لاداج laisser faire laisser passer، دعه يعمل دعه يسير، يعني laisser faire les hommes laisser passer les marchandises. Donc مع le libéralisme économique ou les néoclassiques aussi، يعني les étudiants يعني الناس اللي بداو كيهضروا على la microéconomie، l'utilité، donc la concurrence pure et parfaite, etc. Donc شكون هما اللي qui sont pas favorables مع le libéralisme économique؟ هما les mercantilistes. Les mercantilistes كانوا كيعتمدوا على l'accumulation ديال l'or et l'argent. La richesse بالنسبة لهم هي l'accumulation ديال l'or et l'argent، où il faut protéger هذوك l'or et l'argent داخل le pays ou les empêcher باش انها تخرج. Donc comme pour cela il faut que l'État انها كتدخل وكتحمي l'économie nationale من الغزو الاقتصادي الخارجي، باش ان هذاك اللور اي لارجون اللي كندخلوه يعني يبقى عندنا داخل في بلادنا. دونك كنحفز التصدير، كنشجع على ليكسبورطاسيون، وكنقلل من لامبورطاسيون، وكنحمي ليكونومي ديالي وكندخل في لو مارشي. دونك ما كاينش لو ليبراليزم ايكونوميك، دونك الدوله كتدخل في ليكونومي. دونك هادو لي ميركانتيليست البنت في لا فرنسا في الاسبانيول في الاسبان etc. Question 18. Que mesure le PIB؟ اشنو كيعبر ليا لو PIB، le produit intérieur brut؟
واش لو ترافاي بينيفول يعني العمل التطوعي لا. L'espérance de vie là, aucune réponse. Tout ce qui a une valeur marchande. Donc le PIB, le PIB, le PIB كيدخل ليا في القياسات والحسابات ديالو اي حاجه عندها واحد القيمه في السوق، اي حاجه عندها كتشكل ثروه، عندها الا بعتها كتجيب ليا واحد الريفوني، يعني اي حاجه اكتيف كتشكل ليا ان ريفوني une production donc وعندها ان بري. دونك هذا كندخل في الكالكول ديال بي اي بي. دونك tout ce qui a une valeur marchande. هنا قال لك qu'est-ce que le progrès technique. يعني le progrès technique واش la mise en place de nouveaux produits لا، باش كنجيب دي برودوي جداد في المارشي لا، ولا l'amélioration des qualifications لا، l'introduction de machines plus performantes. هذا هو le progrès technique. Donc le progrès technique كما شفنا اللي كان فاكتور اساسي في la croissance économique. Donc كاينه une grande partie من la croissance économique عندها علاقه بلو progrès technique كما شفنا مع سولو la croissance solovienne اللي عندها علاقه بلا pression démographique وبالبروغري تكنيك وبلاكيميلاسيون ديال الكابيتال. حيت شفنا بان هذوك لي بيي ريش ميم كيوصلوا لواحد ليطا ستاسيونير كاينه اون غروند بارتي نون اكسبليكي. هذيك لا بارتي دو كرواسونس اللي هي نون اكسبليكي عندها علاقه بلو بروغري تكنيك. هذا لو بروغري تكنيك هو ان هذوك لو كابيتال كنبدا كنزيد دي تكنولوجي ودي تقنيات واختراعات جداد باش كيولي بلي برودكتيف. يعني l'introduction de machines plus performantes، يعني دي ماشين اللي هما واعرين، دونك لا روبوتيزاسيون اكسيتيرا. دونك هذا هو لو بروغري تكنيك. هنا قال لك parmi ces notions identifie celle qui ne correspond pas à un problème économique. دونك من بين هاد المفاهيم شنو هو المفهوم اللي ما كيشكلش ليا un problème économique. L'inflation c'est un problème économique et social à la fois. L'endettement c'est un problème économique. Le déficit de la balance des paiements يعني العجز في الميزان التجاري، يعني كيكونوا مثلا الواردات كثر من الصادرات، الفلوس اللي كتدخل من برا اكثر من الفلوس المهم الفلوس اللي كتخرج لبرا اكثر من الفلوس اللي كتدخل لينا من برا. دونك مشكل في البالونس دو بايمون. دونك هذا سي ان بروبليم ايكونوميك. دونك لو بونور او السعاده باينه، يعني هذا واحد المشكل ديال لو بونور، يعني هذا ماشي ان بروبليم ايكونوميك. دونك كتلقى مثلا واحد البيي اللي كتلقى عنده واحد ليكونومي اللي هي ديفلوبي، واحد ليكونومي اللي هي متطوره، بي اي بي اللي هو طالع بزاف، كرواسونس ايكونوميك، ولكن في نفس الوقت كتلقى واحد نسبه الانتحار مرتفعه. دونك هذاك المشكل ما عندوش علاقه بالايكونومي، دونك هذاك سي ان بروبليم اخر ماشي ايكونوميك لو بونور. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، من هذا الامتحان هذا. بارطاجيو مع لي زامي ديالكم باش كلشي يستافد ان شاء الله. ابونيفو لاشين باش تقبلوا المزيد من الفيديوهات. ديروا لايك الفيديو باش يوصل لاكبر عدد من الناس. بالتوفيق والى اللقاء.